جرا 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 جرا، هكا غيبدا هاد ال vlog. الا قديت اني نصور في نفس الوقت نخدم، لانه هو اخيرا انا عارفه العائلة ديالتي الثانية غادي تفرح لينا، واخيرا لقينا الشقة المناسبه. يدخل علينا بالخير مع رمضان نيشان. ما بغيتش لاننا نرحلوا في رمضان، ولكن اللي مكتاب هو هذا. الحمد لله، يرحمك الله سي عطسات. ودابا كاين الجرا، كنقلب على الكراطن، يلا لقيت غير جوج. نمشي دابا ندور على الحوانت هنا كاملين والمحلات ونشوف شنو كاين اللي نقدر ناخذ. جبت سكوتش هذا باش نبدا نجمع. للاسف ما يقدرش فايس يعاوني حيت عنده خدمة ديال المكتب في انزا، فما غاديش يقدر يعاوني في هادشي، فبوحدي غادي. ما تخافوش، معايا الله. الى الجهاد. قدي الشتا، قدي الشتا، قدي الشتا. العود كيخسر. غنمشي نعتق الامر. اويلي ويلي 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 ويلي، الشتا جات على غفله. غنمشي نعتق تاني داكشي كاملو والسطح وكلشي الحوايج. ما قدرتش نصور لانه دابا لابسه غير الشورت ودرت هكاك حيت يعمر بالماء، يعمر بالماء، وعندي غير هادي. دعيو لي. كاو الحمد لله. مع ديك المرة فاش كان وقع داكشي كيما شفتوه، كنت وجدت الميكات وكلشي اللعيبات باش نغطي ال matos، والحمد لله. دابا فاش مشيت، اي مشيت بالشورت، عرفتي شنو هي البرد. حتى نلقى شي سروال اللي يكون خاص بالماء، حيت ديك الجاكيطه لقيتها في البال واحد النهار وعجباتني، ودابا نفعت فاش كطيح الشتا كنلبسها. طاحت الشتا على غفله، واخا بانت ليا قبيلة ضبابه طالعه من ديك الجهه، قلت ديك تيقت جوجل. المهم الحمد لله دخلت داك الخشب كامل اللي كاين في السطح، و اكتشفت انه اليوم ماشي ديال الراحة بالنسبة ليا. تخيلوا البارح خدامين في استوديو تال ديك 2:30 هكاك، ومشينا مع السيد انا وفيس باش يركب التاكسي حيت يمشي باقي لتغازوت، ورجعنا وقال لي نسخن العشاء، تعشينا، تفرجنا في واحد الفيلم، صافي دينا النعاس. انا normalement كنفيق ل 11، ل 10:30 حتى كاع ل 12، وملي كيكون الخدمة بحال هكا كنبغي نفيق حتى ديك 2 نرتاح. وهو عيط ليا شي متابع ولا ما عرفت شكون من انستغرام call، وعندها نفس ال sound، نفس الموسيقى ديال التليفون. وافقت مقلوبة وكنقول شكون هذا، وهي تبان ليا واحد السمية عمري في حياتي سمعت بها. تعصبت شوية وانا نسد ال connexion كلها، سديت كلشي، سديت الكراج، زيد رجعت للنعاس شويه. ل10 بداو شي وحدين كيحفروا حدانا هنايا، ديك الجرافه ولاش كتسمى ديك. المهم واحد باق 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 باق، ما كاينش النعاس. زيد زيد زيد، رجعت تاني نعست بعد 10 دقائق هكاك. وصلت ل 11 ولا ما عرفتش ديك الوقيته، فيقني واحد الكابوس حلمت به، الا جيت نعاود لكم ترعبوا. عملت الشيطان ورجعت نعست. هي تجي واحد الطيارة د الحرب دازت، ما عرفتش اش داكشي داز فوق من راسي او تخلط مع شي كابوس وما عرفت بالضبط شنو وقع. فقت تاني هكا وبقيت كنشوف فين كاين، اش واقع، اش هادشي. رجعت تاني نعس، هو يفيقني لدان تاع الظهر. قلت واخا نوض نصلي ونشرب الدواء ونعس، ونعست. الدواء كيدير الجوع، فيقني الجوع. المهم طلقت الاذكار وكل شيء. شوية عيطات ماما، قالت لي راني جاية عندك هي اختي. قلت لهم مرحبا، ايدوزو هما السوق. وافقت صافي وبقيت هكا. فايس كيقول لي ما نعستيش اليوم وهذيك، قلت ليه ماشي مشكل. فقت، عيطت واحد السيدة في النمرة ديال الخدمه، قالت لنا عافاكم واش نقدر نكري عندكم البلاتينات؟ قلنا لها ودي راه حنا ما كنكريوهمش، وإلا كريناهم خص يمشي معاهم شي حد. اوا كيشوف فيا فيس هكا وكيقول لي تمشي لتغازوت؟ الا نمشي لتغازوت خصني نصور. خصني نصور، ضروري ناخذ لقطات ونكون حدا ديجيا وما نصورش، لا يمكن. لكن انا ما شبعاش نعاس، واي حاجة تقنية غتوقع يسبوها فيا، فانا ما كنتش مستعدة بحال الايامات اللي قبل. دي قلت لي عطيها النمرة ديال فلان وفرتلان وهادي، وعطينا كاع الاصدقاء ديالنا اللي عندهم ال Payoneer. دوزناها هكاك، جاتنا فلوس وضيعناها، ماشي مشكل، خير فيما اختاره الله. جات سيدي ماما وهضرنا وكل شيء، واليوم ال birthday ديالها وباركت ليها. جات لقات الكراكب هنايا، ولكن هما عائلتي عارفين اش كاين، عاونوني في الرحيل، حيتاش كنت عطيت لاختي على حساب ميشا ديك الصندوقه ديال المشات، او ميشا كما كتعرفوا ماتت ديك الايامات، فجابت لي الصندوقه، جات في وقتها بعدا، الحمد لله. شتي كل حاجة كيديرها ربي كيديرها لسبب، داكشي منظم، سبحان الله العظيم. وهي توصل سيدي 4، صافي بديت قاد هادي، سير هادي، قاد هادي. عيطوا شي وحدين فيس قالوا لي تجي الخدمه. يا مسكين الانزا، بقيت انا هنايا كنعيط هنا وهنا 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 وكنقلب على الكراطن. تخيلوا كيعاودوا ليا جميع الاصدقاء ديالي واحد الجمله: راكي عارفه راه العواشر هادو. قلت لهم شنو معنيتها؟ قالوا لي انه كيجي بنادم كيعمر الكرتون يديه. عرفتو؟ قسما بالله الا شي واحد يحسب لهم واش يوم الحشر، غتسالي الماكلة من الدنيا، بحال هادوك تاع فرزانات الفرزانه. شفت كاع وحده فرزنت هي البخور، وواحد دار في الفريزر سميت باباه الصابون. قلت ليه نيت جرب كاع، جرب دير في الفريغو الركعات والتراويح حتى هما، بقى جبدهم. ايه حتى لهاد الدرجة ولا بنا معكاس. عرفتوا ما فرزنت حتى شي حاجه، بالعكس الحلاوة ديال رمضان في الحاجة كتقدها في النهار ديالها. الا قديت مثلا بيتزا صغيرة ولا شاطط، الغد ليه راه كنفطروا بها تاني. فهمتش مالهم على حالتهم، ما عرفت اودي. هادو راه ماشي رمضان العباده، هادو راه رمضان الشهوات. وحده قالت لك فرزنت الكراتان، ويلي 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 الكراتان. عارفين بلي كيديروا السموم ولا ما عارفينش؟ شوية سيدي وصلت ل 11، قضيت جميع الاغراض ديالي وشي وحدين ما قضيتهمش. عيط ليا فيس قال لي ما نقدرش نجي دابا، عندي شي خدمة خصني نمشي للبنكه وهادي وهادي وهادي. قلت له OK صافي، بقى تما. جيت بغيت نرتاح شوية ونصلي العشاء لانه ما صليتوش بسبب ديك الجرا، وقلت غناكل شوية ونشرب شوية داتاي حيت ما شربتوش النهار كامل، غيضرني راسي حيت ما خديتش الكافيين، ما خديت حتى شي منبه. شوية بداو كيدمعوا العينين تاع المشا، مشيت كنقلب في جوجل اش واقع هادي، لقيت انه يقدر يكون التهاب وخصني نمسح لها بالماء دافي. مشيت بغيت نمسح لها بالماء دافي، شوية كيعيط ليا في فيس قال لي يا ربي عافاك شوفي كي ديري، حيدي دوك الخشب وداك الشيء راه كطيح الشتا. قلت ليه كيفاش كطيح الشتا؟ وما سمعتهاش. طليت من الشرجم وانا نلقاها كتشتي النيت. هي فاش شفتو تتمه، انا ما قديتش نصور لكم، غطيت داكشي بالميكات. الا مشيتو للفيديو ديال فاش طاحت الشتا الجمعة اللي فاتت غادي تعرفوا شنو واقع. دابا خصني كل مرة انه نمشي تاني نطل ياك ما كتليكي شي بلاصه. والله اليوم ماشي ديال الراحه، ولكن خصني نصبر. كنت بغيت نجيب كواش اللي كنت درتي تصبنوا في المصبانه ونسيتهم، والله الا الله يرحمنا وصافي. جا الصهد مصيبه، جا البرد مصيبه. ايوا دابا متكيه وكنتسنى كل 20 دقيقة هكاك ولا 10 دقائق غنمشي نطل ياك ما. او الحمد لله المشه الصغيرة الصفراء البارح ما كانت كلات والو، ما بغات تاكل والو. اليوم بعدا شربات شوية د الحليب، جبت لها شوية د الكفتة كلاتها، طيبتها كلاتها، درت لها بحال الشوربه. ودابا خليتها برا مع دخلوا لهم الكاشه تما سخون. اوا جوج ما جاوش، واحد شوية غنطل تاني برا واش جاو ولا لا، حيت كيتسد عليهم الباب. فخصني بصراحة هاد العيا كاملو يهون. عرفتوا علاش؟ لانه اخيرا لقينا الشقه. دابا عندنا stress تاع الرحيل، انا دابا عندي stress تاع الكراطن. مشيت وصيت كاع الحوانت اللي كاينين والمحلات، قلت لهم عفاكم خبيو ليا كرتون ولا جوج، حطيتهم لتحت. كون طلعتهم للسطح كون خسروا بالماء، الحمد لله ما طلعتهم للسطح. هذيك سي ناعسه حدايا، مازال ما تكالمات، باقي فيها الحاله. قالوا لي بزاف الناس انه نحيد لها الرحم باش انه ما تألمش، ولكن صدقوني هذه فكرة. ما عرفتش واش عندي احساس كبير انه حرام، ما بغاش ليا خاطري، ما بغيتش نحرم واحد الكائن انه يكون ام. كنحاول هكا ندلعها وندفيها. زوينة هاد القضية ديال الفلاش في السيلفي، برافو تيك توك، والله الا زوينة الفكره. وداروا جوج، داروا اللون الصفر وداروا اللون الابيض. قالت لي 6 ايام، yeah 6 ايام ان شاء الله نسالي العلاج تاع عينيا. يا ربي تشافينا يا ربي. نخليكم تصبحوا على خير، وشكرا على التعليقات تاعكم، شكرا على كلشي كلشي كلشي. الناس اللي كيصيفطوا لي الفيديوهات تاع النصائح ولا باش يضحكوني ولا كيقولوا لي ديري عليه reaction ولا كيبغيو يعاونوني في المرض ولا اي حاجه، كلشي الناس اللي كيصيفطوا لي، thank you so much. ناتي ناتي. ليمون هذا ما كيتكلش بالنسبة ليكم. مقدرتش نصور بالكاميرا تاع تيك توك، الفلوغات كامل ما كيتصوروش بالكاميرا تاع تيك توك، كيتصوروا بهاد الكاميرا العاديه. كتوريهم الليمون كيديروا هكا. المهم اليوم جرا جرا جرا، وديك الايامات كنت جبت شي كراطن كبار. البارح فاش طاحت الشتا تقاسو بالماء وخسروا، داكشي علاش اليوم كامل كنقلب تاني. وطبعا كتعاود نفس الكلمة ديال العواشر، غدا رمضان، غدا خصنا نتسحروا. قلت لهم تسحروا ماشي تمشيو السفاري. يلا جبتهم طلعتهم، جبت الكواش من صبايا انا. اوف هاد الايامات كاين واحد البرد قاتل. قادت الماكلة لهادو كلاو كلاو الاخرين، عاد وليت كنطلع هبط الدروج، طلع هبط طلع هبط. فايس ما يقدرش يعاوني حيت كاين فانزا. دابا واحد pause باش نرتاح. اهلا ناكل هادو ماندارين. ما بغيتش نلقاكم دابا حيت كناكل وانتم خرجتوا لبرا. ايوا كندير break هكا. الساعة الان 11، صافي سالينا كلشي الامور الدينية والدنيويه. بقى دابا هادشي ان شاء الله غادي نعقمهم شوية حيت كلهم مبجوغين. بقاو لي الكبار، شي وحدين كبار شوية كاينين لتحت مازال ما جبتهم. نبدا ان شاء الله نعمرهم ان شاء الله بحول الله. غدا غادي نشدو الساروت حامضه، وغادي نمشيو تما نديرو داك الدواء لسراق الزيت وغنتسناو نهار. من بعد غادي نمشيو نسيقوها فوق وتحت، وديك الساعة نبقى نقلو شوية بشوية. صافي الخير فيما اختاره الله. ما كناش بينا ننتقلوا في رمضان ولا نعذبوا شي حد في رمضان. كنت انتقلت انا وخويا في رمضان، في نص تاع رمضان عاونونا الدراري ديال ناني، جاب رونو شي جاب كونغو، كل واحد وشنو، وبدينا كنتاكلو شوية بشوية. عقله كيفاش الجيران ديالي بكاو، الصديقات ديالي وكل شي بكاو وقالوا صافي تخلينا ولفناك. وهادي كانت فيهم وحده ما بغيتهاش تبكي. علاش؟ لانه قلبها ضعيف، عندها مرض في القلب، ما خصهاش تحزن بزاف وما خصهاش تفرح بزاف. باش نفوج عليها وهادي قلت لها اجي معايا يلا نسيقو الدار. ايه نعيمه نونو، الا كنت كتشوف هذا الفيديو قلبي عليا، راني توحشتك بزاف. شوف ان شاء الله حيت كاين بزاف تاع الحوايج خصهم يتليكيداو كاع دوك اللي شفت هنا في اكادير قالوا لي لا، غنمشي نشوف المزكان ولا شي حاجة اخرى. الحمد لله دعيو معايا نقدر نصوم ولو النص تاع رمضان، لانه ملي مرضت منع عليا الطبيب نصوم. رمضانات اللي فاتوا كاملين دوزتهم بالمصاصه، مصاصه في فمي باش تعطيني الدفال باش غير ما ناكلش. كلشي كيقول لي كولي راه عندك عذر، راه انت مريضه، راه هادي. عندي فانيد كناخدو في النهار وهادي متبعاه، لا خليتو غيطلعوا لي الزمات، يوقعوا لي اعراض الانسحاب. الا كناكلو كيدير ليا الجوع. يعني الاخراني راه كنتعذب معاه. المهم انا كناخذ 11:30 باش كلشي دوك الاعراض وهادشي كنبعدهم زعما حتى لديك 11:30، حيت الا خديتو 8 ولا 9 صافي هكا غندير، ما غاديش نقدر نتحرك. فتخيلوا هذاك كيدير ليا الجوع ل3، كنفيق ديما 3 كنقلب على شي حاجه بحال شي raccoon في الكوزينه بالليل. الا كتب ليا نصومو، ما نكتبش ليا نصبر، ما عندي كي ندير. ربي راه كيشوف. صياما مقبول وافطار شهي، والله يدخلوا لكم بالصحه والسلامه، واللي مريض يبرا، اللي بغى شي امنيه تحقق ليه. انا كما كنصحكم ديروا واحد ال coin صغيور في شي بيت ولا شي لعيبه، ديروا فيه، فرشوا فيه، ديروا فيه القران، المصحف، الورد، المهم ديروا فيه بحال الطقوس ديالكم الدينيه. انا كنزيد فيه حتى البخور، غير لانه عندي المشاش ما كنكثرش من البخور. المعلومه خصكم تعرفوها، الند والبخور كيقتل المشاش، ما خصهمش يستنشقوا دوك المواد الكيماويه. شحال هادي فاش كنت كنكثر كنسد على المشاش في شي بلاصه اخرى اللي مهويه ما يوصلهم كاع. نصيحه بين شنو هادو بعدا، برات ديك المشه ما كانت ما كتاكلو والو. دابا كتفهم cute. اجي اجي اجي، so cute. كياتا هادي كانت مريضة هاد اليامات وتهليت فيها وبرات، هي كانت الكتكوتة ديالي. راه جبت هنايا كراطن صغار ندير فيهم داكشي اللي صغير. يعطي الخير لواحد ال groupe هنايا وكاع الناس، حميد، ابراهيم، لطيفه، حسين، كلشي الناس اللي كاينين هنا اللي عطاوني خباو لي الكراطن رغم انه كاينه الازمه د الكراطن هاد الايامات بسبب العواشر. وتخيلوا وقع معايا واحد الموقف، لانه كاين بزاف تاع الكراطن وخصني نهز ونجيب حتى للدار ونحط ونمشي تاني. جايه في الطريق وعييت عييت، لانه المره الخامسه اللي سير واجي سير واجي بلا دروج بلا تماره ديال الصباح كامل. وقلت يا ربي، تخيلوا قلتها بال English، والله قلت يا ربي give me power. مع درت هكا حطيت دوك الكراطن، مع درت هكا غنمشي تاني نجيب الاخرين اللي بقاو، درت هكا وهو يجي السيد بالبيكالا وقال لي كنقلب عليك فين ساكنه، تفكرت قلتي لي هادي. قلت لي الله يعطيك الخير، وتفاجأت وفرحت لانه ربي استجاب لي الدعاء ديك الساعه. جاب لي هذاك هناني، قلت لي الله يعطيك الخير شكرا بزاف، وهزيتهم وتمنيت كون كان شي حد يعاوني ديك الساعه. كنشكر داك السيد، انا دابا ما كنعرفش سميتو، ما كنعرف عليه والو. المهم تا هو حميد كلشي كيخبيو ليا كرتون ولا جوج كبار حيت هما اللي محتاجه. حيتاش بغينا انهم نصيفطوا واحد، كندير واحد القفه ديال رمضان، ولكن شويه يعني ماشي غير القفه اللي كتعرفوا الدقيق وهادي وهادي، لا، كنديرو فيها بزاف تاع الحوايج كنصيفطوها لمكناس، فخصني كراطن نيت باش انهم نستعملوهم. دابا نمشي نجيب هادوك اللي كاينين لتحت. كلينا الحمد لله. باش نصور خصني نبقى بهاد اللبسه الجين عادي، حيت هكا كنت الصباح كامل. ما كرهتش نلبس بيجامه ولكن غنبان شويه vulgar بحال هذا بحال هادو. علاش كنقلب دابا الصغار صغار بحال هادو باش ندير فيهم داكشي اللي صغير. نصور لكم هاد الجهه، me and my boxes. نمشي نجيب الاخرين. ما غاديش تخلي الكاميرا. شوف الزين، شوف الزين. اخر وحدين بقاو اللي كيعطيهم لنا حكام مجوبين، اللي كيعطيهم لك مقادين. اللهم لك الحمد. الدروج هو اللي كيدقدق. غنقي دابا هادو ونقادهم سكوتش وغنبدا نخوي بيت النعاس ولا الكوزينه، عرفت منين نبدا. وهاد الكريطنات الصغار ندير فيهم الكيسان. هادشي كياخذ بزاف تاع الوقت، فما غاديش نقدر انني نصور بزاف لانه كنت صورت واحد ال set تاع دي جي فخدا ليا بزاف تاع espace. شكرا على الناس اللي كيقولوا لي كيف بقيتي، فكنشوف كامل الميساجات ديالكم، واخا ما نجاوبكمش عرفوا بلي غنجاوبكم. انا ما عمري خليت شي حد بلا جواب. كما انه كاينه واحد السيدة طلبت لي واحد الاشهار، سمحي لي بزاف، راه كما كنت قلت لك راه مشغوله، راه كنرحلو، داكشي علاش خليها حتى من بعد واحد 15 ولا 20 يوم، وان شاء الله غادي نتواصل معاك في التليفون ونقادو الامور. الله، كيلعبوا بالكره، cute. ديو شعله الكركبه، راه حنايا مزبل نيت حتى نسالي هاد الشيء وديك الساعة نشطب. سير عند ماماك، ها هي، ها فين كيتكاو في البرد دافي ياك. اشنو بغيتي؟ بسم الله. يا اخي الحيوان. كده بس يا ساجد بيه، اللي بياكل كتير ده سببه تعويض من حرمان قديم، ما هو أصل ده مرض نفسي. ده صح. قلبات التليفون حنا الا وريتو لكم كيخلع. انا مش عارف اقول لك ايه يا سعادة البيه. شو هاد ring light. فيهم خير بشكل. يا لهوي، دابا نجمعهم ان شاء الله في الكراطن وغيولي داكشي نقي. كنت خدامه، وقع واحد الحاجة طارئة انه عيط واحد السيد وقال لنا بلي كنسجلو عندنا، قال لنا بلي نصيفطو ليه واحد الماكيطه باش يسجل. قلت له راه مازال ما mixé، قال لي ماشي مشكل، بغيت تسمعو واحد شويه. فيس ما كاينش، فغادي نتكلف. هادشي طارئ ما كنتش كنتسناه. صعيب تخدم بواحد اليد، خبركم. زوين هاد الماوس اللي جاب فيس، cute، صغيرة، الصغير وحده دازت عليا في حياتي. حنا مولفين. Sorry، هانتوما يبان لكم دابا cute. والله يستر اميره، الله يستر. كايلو ال setup كامل غادي يتبدل، غيبدل كلشي كلشي. هادشي كتشوفوا، هاد ال panels، ها هادو كلشي، هادو اللي كيعزلوا الصوت. عرفتي شحال ديال الخدمة تاني. سالينا من الاستوديو، لبسنا البيجامه. ما عرفتش فين نحط التليفون باش نقدر نصور، لان كاين كرات خصني نقادهم سكوتش هو الاول. المهم قضي غرض. عرفتو الحلم ديالي في هاد اللحظة انني نسالي. يا عرفتو علاش؟ انا 12 الليل خدامة من الصباح وعندي خدمة 8 الصباح، شي علاش. فين حتة الارض دي؟ المثل يتقال هنا: رزق الهبل على المجانين. انا راه ما كنتفرجش، غنطلق هادشي حيت normalement انا كنطلق tropical house ولا شي موسيقى اللي دير ليا الطاقة وهادي، ولكن الا طلقت الموسيقى كاين copyright، ف غيتحبس ليا تاني الصوت، واخا ندير موسيقى. لا، داكشي اللي عنده حقوق سبوتيفاي ما ابعد منه. وغتسالوا علاش ما درتش الجديد. ما درتش لا افلام جديدة او مسلسلات جديدة لانه عندهم حقوق حتى هما، غتسد ليا روتانا ولا شاهد ولا شي واحد. كيبان ليا ميساجات مستحيل، photo vidéo ديالاش. صحيح، قولي. صيفطوا لي قبيلة الاصدقاء ديالي بزاف تاع الانتاجات شاركوا فيهم في هذا رمضان. لا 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 لا، خلاص. واحد. أصلا من ساعة ما شفت بنتك اسم النبي حضرتها أنا. بان ليا ديال أنا قلت يعني بدل إخراج تاع سعيد ناصري، الصديق والفنان الجميل سعيد ناصري. نساير ديك السمية ولكن بان لي مع شادة. وبان ليا واحد الصديق سميتو سعيد ظريف، ممثل خطير تبارك الله، بان ليا داير تا هو سلسلة في رمضان. والله ما عرفت واش مع الاولى ولا مع تمازيغت، ما عقلتش، مازال ما طلعتش داكشي دخيلو على الفيديو، ما كان مازال ما درتش التليفون. وعرفت فيا سكوت، فيا سكوت. ايوا الحمد لله. وبان ليا أنا كمان هروح لماما. ديك السمية، واحد الصديق اخر قال لي راه عندهم سلسلة الفائدة التمازيغ حتى هي انك لو ما كنتش صالحتني في خنيفره، في تعبت معايا واتغلبت. خميسات. عادي خلاص، في واحد اشترى الفيلا اللي جنبنا. كاين بزاف تاع الانتاجات. عمارة. غير معنى كده. ال défaut ديالي شنو هو؟ المية والهواء. ال défaut ديالي هو انا كنتفرج في المصريين. هتبقى مطرح. يبقى اوضح. أنا وحضرتك علاش ما كنعرفش هادو؟ انا هولعك. ولكن انا ما كنقول لهم الا تبارك الله عليكم، bravo، proud of you. كلام زوين هو خارج من القلب، انا proud of them. ولكن باش نجلس نتفرج في سلسلة انا ما كنديرهاش بزاف، لا رمضان ولا غيره، وإلا درتها كنديرها باش كلها فيلم. يعني ملي كيكون شي حلقة غندير على شي فيلم ولا شي سلسله. مع انها كانت فيلا جميله. والاغلبيه كتكون على هوليوود، فما كي حتى باش قالوا لي شي وحدين ندير على الكوريين، صعيب عليا نتفرج على الكوريين، ما كنقدر كاع نفرق بين الاشكال، مع احترامات. قالت لي صاحبتي عصبه ده كتاب يا اما التصريح اللي معاه مزور. واحد المعلومة ما عمري عرفتها، حيت هي سويديه، حيت هي عايشه في السويد. المحامي بالشؤون القانونية بالمحافظة. قالت لي انهم ملي كيرحلوا القانون المحلي. كل دار فيها ثلاجه، فيها فران، فيها كلشي، دوك الالات، فانت كتهز ال canapé ديالك والحوايج ديالك، كلشي كاين في الديور، ال parquet وال chauffage، ال chauffage installé، يعني كيما حنا عندنا هنا الضو والماء روبيني، عندهم هما ما يسمى بالشوفاج، يعني الدار كلها كتكون سخونه، بما انه هاد الايامات عندهم نقص واحد في كضحك عليا. البارح جات عندي قالت لي دابا 8 ضرك فيها البرد، قلت لها والله تجمدوا ليا رجليا هنا، قلت لها راه الليالي، قالت لي سيري تشوفي -8 لهيه. لا عاودوا لي الناس تاع كندا، مسكين انس، واحد الصديق في كندا ديالنا، خدام في اوبر في كندا، خلا الطوموبيل ديالو، فاق الصباح لقاها مثلجه كلها جليد كلها. واش دار؟ كرتونة تبارك الله كبيره. محترمه وعليها. دابا غادي نجمع فيها اللي قديت، نشوف شنو نقدر ندير فيها ونديه لديك الجهة نحطو فيه ونكون تهنيت من واحد الحاجه. بالنسبة للحوايج غادي نديرهم في ال bales. المهم هادو اللي معلقين راه déjà كاينين في السكان، فمهنيني، déjà جمعتهم شحال هادي. بقى بحال هادشي اللي كاين هنايا اللي مجموع، نقدروا نلوحوه في الهوندا ولا شي حاجه. بقى هاد الخوامي خصهم يتحيدوا. انا مشيت نجمع داكشي، نتوما قبلوا عليا اي حاجة تشوفوها قبلوها، OK. وهذا راه ماشي les bas، هذا راه سروال غليظ فيه جوج ديال سميتو، مزيان البرد، غير هو من برا كيبان les bas. كنت خديته من شي ان fleece، tight fleece واقيلا، وما تسولنيش على الكود لان انا ما عقلاش عليه، فما يقولش ليا شي حد لا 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 لابسه les bas ولا شي حاجه. واحد الجو ما بارد ما سخون، كتحس به تاع الشتا والضجيج لتحت. مع l'écho دابا غيتسمع بزاف. عبدي فايقه ما حاملاش راسي، الله يدوزها بخير. جات في الرحيل كي غندير ليها؟ عرفتو فقت لقيت واحد ال comment غريب عجيب، مع كنت درت واحد الفيديو كنطلب فيه منكم انكم تعاونوني باش نقدر نعس، يعني شي وصفه شي حاجة اللي نقدر نعس. فطبعا جاو مئات تاع ال comments ومشكورين عليها، ومن بين ال comments واحد كتب ليا قرا القران وغادي يجيك النعاس وغادي ترتاحي. Comment زوين. الجواب اللي جاوب شخص قال ليه: هادي كتقرا القران، هادي مساليه الكلام ديالها ب thank you. عرفتي، حسسني بحال الا اذنبت، كفرت فاش قلت thank you. ذنب كبير. الدماغ ديالي فيه واحد big oh my god WTF. عاودي ما قادراش نفهم هاد الناس، رغم انه عادي، انا كنقول حتى مول الحانوت كنقول عليه ما عنديش مشكل، الا انه شي وحدين ما عرفتش واش كنبان لهم كافره. وبالنسبة للناس اللي كيقولوا لي كميجوان، شقوفه وما عرفت شنو في رمضان، are you crazy؟ السيمانة ديال ال repos اللي قالت واحد صاحبتي، وهي مزيانه نيت، مزيانه باش دارها لي ربي باش نرتاح، حيت هاد الايامات كامل stress ليا. طلع الدروج، عرفتي شحال مرة طلعنا الدروج البارح وهبطنا؟ راه وصلنا الالاف بدون ما حسينا. طلع هبط طلع، غير ديك انا كطل واش سديتي الباب ولا لا، كطلع 72 درجه، ما كاينش l'ascenseur. للمرة التاسعة كنتقلوا، قاصحة ياك، ويني كنحس فيها خير. صباح الخير. كيفت؟ ايه، صباح جميل خاوي هنا، بقاو جوج مجورة والمرايه تاع ال vanité. الحمد لله نقصنا بزاف. دايرين المظاهرات. جيشي hi، guess what، period. ناخذ لقطة ولكن صعيب، انا كنهبط. المهم راه تجمع لي هادشي، الهوندا جات وفيس كيجري، ها هو. المهم حاولت ناخذ لقطه، دابا حنا انا وياه اللي خدامين. غيبان لكم صوتي بلي مقطوع. نحاول نصور لكم الهوندا دابا. في هاد اللحظة كنرتاح شوية باش نعاودو نهبطو، حيت كنا في troisième في خدمه. الحمد لله، الحمد لله. ها هي الهوندا، السيد الله يجازيه بخير كيعاوننا، كيستف داكشي. ها فايز المسكين، مع قالوا لي فين هو فايز ما كيعاونكش، قلت لهم لا، خدام في بلاصة اخرى. هو مسكين كيعاونها بالليل. دابا وكنصور لكم بالدليل. شوية عليك في الدروج، مالنا كنبيعو الحشيش؟ راه الحوايج هادو. دابا انا غادي نهبط الكريتنات، ال e-commerce الدريات، ال e-commerce. Okay، نفسي نفسي، توكلت على الله. 50% ها هي في الهوندا، وحنا اللي كنا بينا نجيبو triporteur. ويني كنفكرو، كنت قلت لفايس انه نبقاو نلوحو لداكشي من هنا يطيح الهوندا، فكرة زوينه. Oh my god، عندك ها العار، ما عرفتش واش تشدات ولا لا، زربتي عليا. هادو باقيين فيهم الدجاج وداكشي اللي غيتهرس، فما خصناش نديروهم في التحت. فايس دابا راه كنتنفس، داكشي علاش ما كنعاونوش. ها واقيلا فوق الماريو في الدار، رد البال. شي كرتونات صغار ياك، ودوك البونجات، غنجيب شي بونجات نديرهم. عندك باش تخدم؟ اي حاجة جيبها. عندك باش تخدم تما؟ Okay. رد البال المشاط ياك الارهاق. كيحرقني العرق في عيني، اوي اوي اوي، كيحرقني. الملحة الملحة، لا ملاح هذوك، لا ملاح. ايوا 40 في رمضان خرجناهم اليوم. خلي هذا مشي يجيب هذوك جوج، هذا 40 تاع رمضان داير زور. اسير ديالك كان عرفتي تمر باش كنت كنصور، اسكت. المرة هي اللي جاية، ما سير والو. الحمد لله. سير والو. بدا المعقول. دوك السداد وداك الشيء هو اللي فيه تما غير. الثلاجة الماء. الثلاجه. شال هنا. هذا عندنا. ما كيتوصلك واش كاين ولا ما كاين. الثلاجة. ايه، فكرتيني في الثلاجه. مع الدروج هادي مع الضيق غير باش طلع هنا هنا. انا ما في سهل الطيحه، ماشي بحال طلع، لا ما تطلع. السوارت ديالك فين كاينين؟ قلتي ما خليتيهم الفوق. ابراهيم، البارح ما شفتيش. تعقل ولا الله. ما كنبانوش. باقي القرايه اليوم. المهم راه طيرنا هنا في واحد الهوندا، ولكن كل شيء يهون. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله على كل حال. الحمد لله. بعدا الناس كاملين تعاونوا معنا، الناس زوينين. تيت تيت، هذاك ديك الساعه انا عيطت السي، قال لي انا عيطت، انا عندي الصوت، حنا واقفين في الهوندا كنقلبوا. ايه، راه كاين حاجه جديده مازال ما كملاتش. شنو سول على شي واحد تسنى يعطيك شي ولد secteur البرد ولا يوريك دارهم. اول حاجه ما تنعرفوش شكون. تقول ليه فلان، يقول لك راه شحال واحد سميتو فلان. واحد. ما بقى انا هاد الدار ديال مالين الدار كاينه هنا في العالم ولا هي العادة. سكننا فيه من 2014 ومشينا وعاد رجعنا ليه ثاني هذاك. باش من الصر هو كلشي فيه. اه، كلشي كاين تما، كلشي. تقدر ما توصل السوق على. اه، كلشي كاين. غير كاع قريب لكلشي، transport ديال كلشي. اه، transport. تيكيوين غتركب من راك تمشي les arrêts، ما تركبش تمشي الطاكسي. ولكن كنخرجوا 12 الليل، خرجنا الوالد تيجي نتسناو، صافي هو اللي داز من الهدى. يا ربي، راه كنطيح هاد اليامات. ديال ال sport. ها حنا تسخسيخه، ولكن الحمد لله. مشى يدير السيد l'essence ولا المازوت، راه ديالي هديك. ديالك. لا، انا اللي قلت ليه لا يا. الخويا باش نمسحوها، شوف كيعطيك. راه ليك، جبتها ليك. ليك ليك نديها. هادي الفو كنكرهو فيه. انا فكرتني في disque ديال كيغني بقول لك كل كلمه قلتها. ليك ليك يا ماما. اه، هذاك عزيز عليا تاع ام. والله يا بيبي. اول اش كتسمى هذيك؟ شنو؟ فياج قلتي؟ آه، هو ال voyage. فياج. المهم ما عرفتش. اول voyage. voyage، اول voyage. كنا يلا غناخدو triporteur، ولكن ال bagage تبارك الله كتير. اول لقينا واحد الهوندا حدانا و نمشيو نشوفو تما كيداير هاد الليل. نجو ليها بالليل، انا جينا لهم النهار. الحمد لله، اول نقله الحمد لله تهنينا منها. هيا خوينا بقى واحد سميتو، نرجعو باش نجمع داكشي الاخر ان شاء الله. عرفتي ال secteur هادئ، واحد النعسة عالمية. الله الا هكا احسن من داك القدام مزيان. الله الله، والله الا واحد الناس، عرفتو شنو؟ كتفرج في الكاميرا. واحد الجلسة عالمية، كنتو كتفرج في القمرة، يا سلام. امودو ترافل، وكنت داك النهار شفت في السوق امودو عليا عسل ولا داكشي اللوز. الحمد لله وصلنا. احلى vlog، الله الله، ما احلى العودة. الله، ياكم كتضحكوا عليا، كنت كنتفرج في القمرة، واحد المنظر شحال زوين والله. اوا بديت تما راه تزيرت ديك سميتو. انا غير الا خديتي تحل هذا. لا، نحل. شكرا، شويه كيعاوني نهبط، شكرا بزاف. والمسافه طويله طويله، تبارك الله. هاي هاي. ترجع يا ربي غادا في ليله انا. اه، في ليله. دخلنا في ليله. صافي، ولينا بتسيره وكيلينا، صافي من تما نعطي. حدايا سوق السلام وكارفور، ماشي. شوف الحلاق واش عنده. الله، الحمد لله الحمد لله. والله الا متع القمره كانت قدامي، دابا مغطيه. ايه، الله الله الله، تلقى الصرف في الليل يقلب على الصرف. قشعني. ثلاثي املنا. فين كنتي؟ اجي. بتتصرمح في الشوارع. يا مسترمحه. دايرة على حل شعرها. السن. حتى الصهد ما كيحملوش حتى هما. وين كرههم الصهد. انا في عز فصل الشتاء وكل الصهد. فهمت الصهد. كيضحك فاش كيدير هكا اليدين. لقطة مزعجة. على هاد القبال هادي خصها ال glue gun باش تلصق. جيل ما خدامش معاها، نستعانو بهكا. شفتو فاش حيد ال moustache؟ حيدت اللحية انا اليوم. يمكن تلاقيتي معايا ضربتي عليا. حطيت كاع. عرفت عيطت انا العيا. كنت الصباح زيت الماكينة ونقول لها زيد. قلت لها بحال دري صغير مصرفق على حساب قرا. اولا بس اعترف شاهد شاهد من اهلها. المشكلة متقه. كان في الفيديو الاولاني. دابا الاعتراف ديالك مك واخا الفيديو نكر دابا ما نعرفهاش. احسن بقرا. ها جديد. اذا كان تاع وجهي تخيل 4 سنين وانت داير اللحية وفي غادي شوية ماكيري فوديامي كاع على القطار ما عنده disque زوين. المغاربة ديما كنحفظوا الكلمة الاخرى. كلمة الاخرى. حيدو. اوكي يمكن. 90%. خصنا نسدو هاد التقابي. ماريو تفصل. ال vanité هادي كنت لصقتها بال glue gun باش تحيد. بقات 10%. فيها du jus. ما تخليش، ما تخليش. غادي مزيان. خلات التليفون. الكرة ديالكم. تاكسي تاكسي. جاو كاملات. الحمد لله وصل مول هوندا. درنا ال maximum اللي قدينا عليه، بقى شي حوايج خفاف غنشوف ندي هادو. OK ندي هادو باقي، عاد نرجع نصور. هذا شي شوف واش راه القصير شي شوف. القصر. في الهوندا. قدام. لا. واه كاين الموتور، واش واحد جالسين؟ صاحبي صاحبي تحت لك وسالات. يعني انا جالسين على الموتور. فوق الموتور. قوي. قدام فيها الرادياتور. OK، يعني كيحصل البوطه قدام. والله ما عرفت كي كيديروا لها. عجيب يا صاحبي، دابا ولا كلشي كيستعمل البوطه رخص، كطيح رخيصه. خدام في ال marché. بزاف. العشيه. شنو الا عيط لك شي واحد بحال هكا، غير الا بغيت تقضي لك غرض ما تكمل زعما تزيد. عامر رزق دابا يزكان يكون. كيدير الهوندا اللي عنده اللي ما عندوش زوين تكون عندك، فهمتي؟ الا كان عندك دير اسطول. سوا كنتي محتاج عندك الهوندا راه يسر لك الله، كنتي بخير بشي مدخل اخر زايد دير هوندا وكي هذا ما تخدم فيها. يعني انت خصك دابا، الله يسهل عليك. هادو اللي كيوقفوا عاوتاني هذا شي بلاصه. هادو راه ما تلقاهمش في ال marché. ما كيبقى. المغرب حتى كتلحقها عاد كتقول. السلطه، مهم. الدري البارح قال لي جيت للسكتة البارح قال لي اش طرا زرات ديتي دوك اللعب، قلت له ما عرفت. كيفاش وصلت؟ مولف كاع جي كيعيط لي غير بحال هكا العشاء، قال لي لا عندي غرض واحد عيان، انا كنقلب كنقول لي غير سير ديري كان عيا صاحبي. قال لي كيفاش ديتي؟ قال لي راه قال لي كي درتي انت مشيتي لهاد البلاصه، قلت له ما عارف اش قال لي صاحبي، قال لي عادي خلا الخاطر. جاب ليك، جاب الله عليك، جاب الله علينا. ولا حتى انا غنقلب على شي واحد ما يكونش رافيك، فهمتي؟ حيت كاين اللي كيجي كيقول لك ما نقلب معاك انا والو. فكروا عملتي على هذوك الحمالة اللي جاو هوندا خاوية. جاي. رحتي عاونونا. جايين وجلسوا في الهوندا كيتسناونا نهبطوا لهم. كيف عاوني يا صاحبي، نخلصك عزيز تعاون معاه. صافي فنيانك نتوما ما تطفروش، نتوما فنيانين، عندك هوندا تحرك. امتى كنخدم عاوتاني؟ امتى كنطلق شويه في ال marché؟ الصيف. الصيف. اصلا قلاده عزاوي. مزيان، مزيان. راه كتنصاو marché. مزيان. وصلنا الحمد لله. هادو شنو رأيك في هذه المباراة وانت أول متسابق تربح معنا؟ كنربح ولا كنسالي؟ هاد المقابله. تبارك الله واسع. منظم بعدا، غير ما عرفتوش هادو ديالنا ولا ديال كلشي ولا. تبارك الله واسع. ما نقدرش نهضر بزاف، ما نقدرش نطلع الجيران. تجليد انا. ملي كيخرج لك شي حاجة في الجنب، ولكن شي حاجة زوينه. ما غاديش نقدروا نديو الرحيل اليوم لانه كطيح الشتا في هاد الاثناء بقوة شديده، وغالبا دابا واحد شوية غادي تبدا تقطر تاني الدنيا هنا. الحمد لله على كل حال، الخير فيما اختاره الله. يقدر ربي دار لينا هكا باش نجلسوا في الدار نرتاحوا، لانه الظهر ديالنا ضرنا والعيا و stress، وعندنا اجتماع تاع الخدمة وال festival اللي جاي، والفيديوهات خص يتقادو ويتافيشاو في شي بلايص، برنامج رمضاني هك، هذا بلا الفلوقات اللي خصهم مونتاج. وليت كندير كور وعطي العور فلوقات لانه ما كاينش باقي الوقت انه تقادو ستوي وزيدو داكشي. صور هكا vertical ولوح. كيضحكوني غير هادوك اللي كيقولوا لي فاش قلت لكم بغيت شي وصفه باش ننعس، كيقول لي خصك تدمري، خصك تخدمي، ما تبقايش جالسه. ما عرفتش نتوما كيحسب لكم كنفيق كنجلس ولا شنو؟ والله الا ها حول ولا قوة الا بالله. خصكم تعرفوا بلي من 2010 لحد اليوم ما عمري نعست ارتاحيت، نقول نعست نعس نرتاح او نسافر شي بلاصة نفوج او ما عمري في حياتي درتها بسبب ضيق الوقت. ما تعاودوش ال faute ديالي. اجي نشوفوا الشتا. المهم الا حبسات الشتا من دابا العشيه، يعني مورا التراويح ان شاء الله، غادي نشوفوا كيفاش نديرو. الا ما حبساتش راه ما نقدروا نديو داكشي، حيت ديك الهوندا ما مسدوداش من الفوق، فما غاديش نقدروا نديو الحاجة هكاك، غادي نديوها بالما ديالها. اخ ودني كتغوت. شفتوا لي رهق اش كيدير؟ تعاودوش الغلط ديالي. وتخربق الجو، قلت لك تخربق النيت، ها الشتا ها العجاج، عرفني فهمت والو في هاد الجو. وبركة ما ترشوا. أخرى أن أحد ملوك بني إسرائيل كان يتردد على باغية من البغايا لسنوات طوال. هذه الباغية كانت حبا بيحيى عليه السلام وعانت نفسها إلى أن سجنت، وعند عودة زوجها طلبت جميع المساجين، فظن الملك أنها تريد العفو عنهم، ولكنها أمرت بقتل ووضع يحيى عليه السلام فوق دمه على الأرض. ولكن هل يعقل أن يقتل نبي من أنبياء الله عز وجل بهذه الطريقة المؤلمة؟ وهل يقصد أن في بغايا بني إسرائيل دون أن يرضى رب العزة؟ بالطبع لا. فدم النبي يحيى عليه السلام الذي جمع بالطشت كان كلما حاول القوم صده على الأرض ارتفع، وأخذوا يطرحون التراب عليه وهو يرتفع حتى بلغ مبلغ إعلائه كلمة الحق. ذكرها الحديث الشريف تحديد من الملك بأنها أحد الملوك الأربعة مصر أو نبوخذ نصر، والذي تقول وصل مول هوندا وخصنا نهبطو هاد العواد وهاد الشيء كامل ديال الاستوديو. الخشب هبطناه déjà فاش كانوا الناس كيصليو التراويح. يا ربي تسمح لنا اليوم ما صلاش فيس. عندي العود هنايا عامر بالماء، غنقضيو صافي ما عندنا كي نديرو. وباقي هادو وهادو. وييه هادشي كيجمعو غير الفم. قلت لي راه خصو يكون باش نضيف قبل عليا نشد اللقطات. ماشي طبعا كيوقعوا شي حوايج اللي في اخر لحظة، ديك عرفتي في ديك اخر لحظة يلاه بغينا نهبطو وهي تحتها واحد المشة ديال الزنقة في الدروج نيشان، وجيت بغيت نجمعها، انا كنجمعها بالكاغيط ديال الكوزينة، جيت كنقلب عليه لقيتو تقادا. قلت واخا غنستعمل الشيفون شي حاجة هادي. جيت بغيت نستعملهم، جا مول الهوندا، سربي سربي، طلع هبط. باقي لينا هاد العود وهاد الزربيه. هذا صافي، واش كطيح الشتا؟ مع طاحت الشتا اليوم تبارك الله شي 10 سوايع متواصله، وطبعا كتقطر الدنيا. جمعنا دابا كلشي، بقى لينا غير هاد الخشب، ولكن اللي قاصح هو هاد الخشب. هاد الصالون تاع الاستوديو هو اللي قاصح، وبقاو هاد الكريتنات e-commerce الدريات. ايه، باقا واحد الزربيه ما شفتهاش، غنديها دابا نيت. صافي، وحيت عندنا خدمة اخرى غدا فغنديكالاو تاني للاسف، عندنا واحد الاجتماع. فيك اللي درتيها وحله. المهم، لاحظت انه كاين شوية كيك ديال العكوس في هذا الشيء، ولكن الله ينعل الشيطان ويخزيه، حيت بان ليا واحد الكائن قبيلة هنا فين واقفه. وتخيلوا هاد الضو ديما شاعل، ديما كنشعلو خصوصا بالليل باش نشوف شنو كيتحرك هنايا بما انه مسكون. ف تخيلوا ديك الوقيته 8، بدا واحد الصفير كيضر في الودنين. عيطت الفيس، قلت ليه واش كتسمع هادشي؟ قال لي. قلت ليه شنو غيكون؟ قال لي واقيلا شي بولا شي هادي، واحد الصفير كيضر. المهم، جيت بغيت نطل من الشرجم هذا ديال السطح نشوف السطح، على اساس خليت الضو شاعل، لقيتو طافي. وهذه من الفعايل تاع دوك ال paranormal، لانه كيبغيو الظلام. فكنت لقيت واحد الكائن واقف هنايا نفس البلاصة ديال ديما. عرفتوا داكشي عشان تخلصونا من هاد الماكينة ديال الصابون. من نهار جات ما عمري ارتحيت ليها، وصبرت شي 3 سنين وهي عندي. لاحظت كدير شي سبهللات ماشي هما هادوك، زائد ضربني فيها الضو ماشي مرة ماشي جوج، مع العلم اني لابسه ما حفياناش، ما كاين حتى شي سبب لانه يضربني فيها الضو. زائد ديك التهريسه ديال داك النهار اللي هالك هرسها، زائد داك الكائن الكحل اللي كنشوف ديما جالس فوق منها، واللي ما خصني كاع نقول لكم هذا الشيء، ولكن نتوما عائلتي الثانيه. ف المهم، واحد 4 دقائق دابا سجلتها بين ما نتنفسوا شويه، حيت طلع هبط طلع هبط الدروج. وغنمشي ان شاء الله نجيب كمية كبيرة ديال ال croquettes والماكله ديال المشاش، وغنقطع شي بيدون عمرو بالماء ولا نقطع بزاف، حيت صافي غنخليو هاد المشاش. حامله تاني حامله، فغالبا غادي تولد تاني هنايا بما انه ارتاحت هنا. وغادي نخلي ليها هاد الكاشه ال pink اللي كتنعس فيها على البرد، حيت هاد الايامات كاين بزاف ديال البرد. استودعتهم لله، هو اللي غي يرعاهم. انا صافي درت اللي عليا، رضعناهم، شربوا الحليب، كلاو فروماج، كلاو اللي قسم الله، اللي كبروا كلاو كفته dinde الحوت، كلاو croquettes، لعبنا معاهم. انا الصباح دخلت جوج كنلعب معاهم باش نحسسهم شوية الحنان. ضيقوني الا قلت لكم بحال كيحسوا حتى هما بلي كاين واحد الفراق. هادشي اللي كاين هادي، ونشوف واش نقدر نصور لتحت. نعم. ثلاجة. صافي. هادي لقيتها في استوديو. فرشوها. لا، قلت زعما انا غندير ليها نكون جا direct، ما عنديش مشكل. غاديها خصنا راه مزيان. الثلاجة يبقى بوحدها في الدار طموع. الصغار هادوك نقدر نجمعو في شي جوج. نقصتو ديك المرة، حيدتي داك الخشب. قبيلة اللي هذه شوية ممكن. أنا الشقة. صافي، داير نهضر، عرفتي كنضوي هنا. شتي لو وصلت فيا انا والظلم. امين. ديال الاير نبيع مو انا كاع انا ولا نعطيها صدقه انا لشي داير الايتام ونعاودو à zéro كاملين. لا لا لا، ندي والنفقة بدا. هذاك على المرض هادو. آه. مازال وفي رمضان خصنا نهضروا بشوية ونحسوا بشوية باش ما نصدعوش الناس. كاين اللي كينعسو كيفيق 3 د الليل باش يفطر بالطاجين ولا بالكسكسو. بصح سحوركم. الدراري سكروا بلايا. عرفتي تصور هنا فيلم ديال الرعب هاد الوقيته اللي راك خاوية حرفيا في هاد اللحظه. Hey guys، محال واش الجيل الجديد غادي يعرف هادي، رغم انه كاينه الطحانه الكهربائيه، الا انه مرة مرة كنبغي نستعمل هادي. كانت عطاتها لي ماما في 2007 وباقي عندي لحد الان، عزيزه عليا، ما عرفتش علاش. كنت كنطحن فيها يد اللي فاش كنت صغيره، كنت كنطحن ليها البزار ولا شي حاجة اللي حبوب قهوة بحال داكشي. اما دابا احتاجيتها، درت فيها الريحان، كلشي هادشي ناشف، والثومه والقزبر، كيعطي واحد الريحة يا سلام. وكندورها هنايا، ومنها كتريلاكسا من ديك تماره ديال الصباح كاملها. وملي كطحن، شوفوا باش زوينه، كتحل هنايا، كدير فيه الحاجة وكتسد باش ما يبقاوش ينقزوا، وهنايا كيطيح. كاين هنايا المجره، شوف، عرفتو كي ناري ناري الريحة كتحمق. شكون فيكم اللي عرفها؟ شكون عنده بحالها؟ الصحراء كانت شركة مهما كان. مساج. كانت كدير لي على كرشي، ولكن كيكون الضوء طويل. بالذات ما الناس بتخليهم يدمروا نفسهم. الرنجة دي مستوردة؟ ربي ما تقولش هي الحوت هذاك. واه، الحوت مع الحوايج. تعدي. الرنجة هي الحوت عندهم. هاد. قلت كيبيع الحوت مع كلشي. الحوايج. كيبيع كلشي. صافي تصلت. عرفتي قلبت لقيت ديك اللي كتعجبني، جلسي كتعجبني هكا وكيديرو هكا، سميتها توست. Low battery. النقلة رقم شحال؟ ما غاديش نكون ناشطة بحال اليامات الاخرين. اليوم 26 شهر مارس 2024، الساعة 1 ليلا. ديكالينا بسبب الخدمة في أنزا، بسبب الاجتماعات، بسبب خدمة هنا، بسبب ما كتعيط لشي ناس ما كيجاوبوش في التليفون، بسبب بزاف تاع الظروف. ولكن الحمد لله الخير فيما اختاره الله. وقع واحد الموقف لا احسد عليه، اللي هو كنقلبوا على ديك السيمه ما لقيناهاش، وخرجنا لبرا كنقلبوا عليها واحد الساعة باش لقيناها مخبيه فوق البوطه، وتخيلوا قلبنا الدار كلها وكل شيء وما لقيناهاش. فايس متاكد قال لي انه جن هادشي اللي وقع paranormal، لانه قلب كلشي دوك البلايص. خرجت كنقلب هنايا، طليت الطوموبيلات، قلبت هنا كامل، حتى الناس عاونوني وكلشي، باش في الاخر نلقاها في الدار، حيتاش كنعيطوا ليها وخرجت الماكلة وكلشي كالعادة، وجات غير سيا وتجي. اوا صافي بقى داكشي اللي ثقيل اللي ما نقدرش انا نهزو، الثلاجة والخشب وهادشي كامل، وفيه غيتكلفوا امين وفيس. هذا بنيت كيهبطوا الثلاجة من بين اصعب الحوايج. نتهناو من هادشي باقي. ايوا شطبت السطح وهادي، لانه من عادتنا حنا ملي كنخرجوا من شي دار كنقيوها، ما كنخليوهاش موسخه. كنقلب على المشطه الاخرى حيت حامله بغيت نعطيها تاكل، وجبت كما قلت لكم كروكيت كثيرة، وهادي باش نحطها لهادو هنايا، دخلت الصغار قبيلة باش ياكلوا. هي هذيك، غنحاول نشد الدراري فاش كيهبطوا الثلاجة. سير سير سير، تقدر تورينا بحال كادرون شوية باش نقدروا نديروها بحال هكا. فهمتي؟ Voilà، حبس حبس، حيد رجلك. بالنسبة لشي وحدين صيفطوا ليا قالوا لي راه ساهل داكشي دغيا غتهبطوا وما عرفت شنو. ها نوريكم الثلاجة وطلقوا ال chrono، طلقوا ال chrono شوفوا شحال غادي تهبط. ايوا تكي عندك شوية شويه، رجع عندك، رجع. ما تبقى عندك عندي انا هنا ديال هاد كان الثلاجة اللور ديالها، فهمتيني؟ فهمتيني امين؟ رجع عندك، زيد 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 زيد، رجع زيد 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 شويه. ها واحد شويه كاين ديال هنا. شوف. كاين هنا هنا نسقط الثلاجه. احيدهما هرسوهم. راني لاصق على راس ديالها. تكي كاع عندي هادي وهز، حاول تهز. حضي معاك الرجل اللي كاينه في الجنب ديالك. زيد زيد زيد، حضي معاك الكوان اللي هز، الكوان هو اللي هز امين، هو اللي هز، ياك؟ ولكن مي بك شوية جهة الحيط راه كتبلوكيها مع هاد الجعبه. راه دابا ما الا جات الحيطة كاين واحد اللعيبة هنا لصقت الثلاجه، هي دايما مشكل. هرسها. بلاتي يا امين، هز امين، ما تخيهاش، صافي. شد دابا. يلا هز هز شوية، سير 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 سير. وتكي عندك، حاول تحطي زرقة عندك. ها سير، حطيتي؟ اه. حطيتي واحد رجل. اه، وحنا نضحك. لا لا، هي عطيك محطوطة على لفة. هز امين، هز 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 هز، يلا دور، هزو، اطلب الرقم على، هز هزو، اطلب الرقم. voilà، سير سير سير، voilà. وادي الثلاجة تفضي واحدة، عينكم الله تعدوا من حياتنا. كل مرة الثلاجة طلع الثلاجة. سير دور عندك، رجع عندك الشجرة. الشرجه من بلوكيها. الشجرة سد باباك. هذا كان فيه ال projecteur، فيه ال projecteur الله يطيح. ديرو برا، ديرو برا، ديرو برا. voilà، سكر. شوية دابا عطينا مع هاد الجهة هادي. ما كنعرفوش دابا غادي تهز من هز. كاين espace لهاد الجهه. فين؟ هادي. هز هز، انا كاين، هز. زين. سير هز، سير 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 سير، هز سير. زين. سير هز، هز من تحت وحط، سير سير حط. نزل نطلعوا الهوندا. نديوها حتى لحدا الهوندا بعدا. يلا سير. سير. كاينة تبارك الله، كاينة. ها فين؟ فين؟ غادي تقدر تقف كاع؟ لا. ما تقطع بحال هكا دغيا كتقطع. كتبقى تحتها، ما تقدرش تهبطها، ما كتقدرش تغير ضغط تحت كاملة، حيت خصني باش نفورسي. انا لا، انا ما يلا سير سير. مزيان. سير بسم الله. صافي. سير زيد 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 زيد. خلاص. طب طب طب، حطيتها في القلب ديالك. الله نعاونك. ما كاينش في القلب هنا. سلك سلك. صدق قبيلة. شوف. ها السلامه. كان الناس فيقنا من الناس. اه قلت لك خليه حتى غدا. شنو مكتوب هنا؟ الساعة دابا 2 الليل، يلا هبطنا كلشي ونقيت وحطيت الزبل الكاميو باش يجي ياخدو. كنقدر نصور غير في اللحظة فاش كيكونوا هما كيهبطوا شي حاجة، وخصني نبقى انايا مع الهوندا وهذا الشيء. كنهضر بشوية حيت الناس ناعسين. والله ال batterie غادي وكيسالي. دابا يهبطوا الدراري جوج طبالي كبار و ان شاء الله نحط الماكلة المشاش ونديماريو. محتاجه شي حوايج اللي ما قديتش نجيبهم الصباح، ما قديتش نخرج الصباح بسبب الم قطع لي النفس. غنصور الدراري. تبارك الله ثقيلة. عندك الثلاجة، وهادو هما اللي ثقال، وهادو ال table تاع دي جي، البلاتينات كيكونوا ثقال. هادو يقدر ماشي يبانو لكم. هذاك كيتسمى acoustic panels، كيكونوا كيتحطوا في الحيط، كيداروا في الحيط وفي السقف باش كيعزلوا الصوت. كيكونوا في جميع الاستوديوهات بواحد التقنية معينة بحيث كيضرب فيه الصوت ويرجع لك. دابا الدراري كيهبطوا الثانية، كتشبه مثل هذه. يبان لكم الاضاءة ديال صفرا ياك؟ داك الضو صفر، هذا صفر. جايزة تاع الكاميرا باش نديرها تما. هذيك راه اخر حاجة راه فيها ال sac à dos ديالي. ما فهمتينيش زعما واش غنباتو تما ولا غنباتو هنا؟ ندير هذوك السميتة. واخا كنا قلنا غنمشيو جوج المرات الا عقلتي. ما بقاش الوقت. ايوا شنو ندير؟ ما عادش نقدر نجمعهم بثلاثة في وحده. انا دابا كاين راه هذا اليوم تعطلت وغندير direct الخدمة 4 كنخدم انا بالتالي. وشنو نخليهم هنا؟ غادي نديهم ثلاثة تما ونديهم صبري. انا مبقاتش فين نصبر، انا راه غنخنقهم. ما يتخنقوش ماشي. Hey guys، انا في موقف لا احسد عليه. مرعوبات مساكين. ما كنخرجوني داكشي علاش. تيتي تيتي سيا ديك السي خليتها تما حيتاش ما خلاوهاش تدخل لهنا، داروا لا الشجار وجحاتني هنا. المهم ليلى لك الليالي. ومثلتهم نشطة مهنية. أول مرة كيخرجوا داكشي علاش. مثل ما هو هذا مول التاكسي. واحد السيد كيعاوننا، الله يجازيه بخير. حيد ال flash. Finally we're home. بقيت بوحدي حيتاش فايس مشى يجيب ديكسي. بقيت انا وهادو. الحمد لله لقانا ربي مع ناس زوينين. وقيلا هذا فايس. شوف، عاوني امين، الله يعطيه الخير. دخلنا هاد الشيء لهنا. دابا ما عرفتش نسد الباب ولا نخليه. الجيران ناعسين. Oups. صورت. جا فايس. ناسين، خلينا محلول. يلا سلام، يلا مشى امين، اسلم عليك. شكرا سيدي. شكرا اخويا بزاف. مبروك. وسلم على يوسف. تاكسي. يلا دخلنا، يلا كنت غنسد الباب نبدا نطلع وانت تجي. ظهري ضرني بزاف وانا نحبس. لا كاين هنا واحد الدرجة راه كضرب. راه وصل تحت ساكن، حطينا كلشي تما. غنبداو داكشي علاش ما نقدرش نصور دابا. نمشي نحط هادي الفوق، نسد الباب. نسد الباب، بلاتي خصني نحيد واحد الفاصل. اخر حاجه. اخر جوج sacs. سالينا وتسالينا. تخيلوا احتفلنا. هي Ferrero Rocher time. بسم الله. تلقاش. هي ما ادري. خشب كبير كيدير الاثنين. واش جابوا العود؟ انت واعد. لا حيت دابا فاش طلقتيها طغات على البخور اللي طلقوا الجيران. مزيان يا خصني دابا حتى البلد ديالهم انا نمشي نتقليهم شويه. خرج ال brand ديالك. علاش كيم كارداشيان كانت دارت ال fragrance ديالها على شكل الجسم ديالها، خرج انت ديالك غير علاش. باش خوخه. الله يحتاج عليك. ها ناس ولا فايق؟ كنثيق في الله ميمتي. ها اش قلتي؟ بس شو خان واش تا هو كنبيعو بجوج. والله خرج ال brand ديالك. ها انت غتصور غير هاد الجي صافي، حيت تما منين جاي المصدر. والله تاع جديده باش سبراي تفيبري. ماشي يستافد الا فيبرات. حنا بغينا الريحه، بغيناك تنافس Hugo Boss. ما تخرج ريحه وما تبقى عاد فيبري تكون زبوعه. زعما twerk. حتى هذا نظر فكره زوينه. اش ديري؟ قلت لك انك دايز دابا live في تيك توك والهضره ديالك وصلت. ما ندري. فين هاد عيني؟ قرب كاش. عندك الله المهم تصرف الخبز وانت قاعد عيتيني، ومن بعد والو. عاد كتب عليك شوف تيفي: زوج يرفع قضية دعوى قضائية على زوجته بعد أن شنو هي لاحته. الله أكبر، بعد أن صورته دون علمه في بث مباشر. لا والله الا شوية عنده ال vibrato هذا كنسمعها، خصو ال vocalise والله حتى يجي زوين. خصو مدام ميري، عقلتي عليها؟ الا عقلتي عليها قولي اش كانت كتقول للدراري. ما عرفتش فين كاين AirPods. قبيلة كنقلب على الزيت لقيتها، ما لقيتش المقص، قطعت بداك الموس ديالك. دابا انا بغيت ال AirPods والو. من المونتاج تاع فيتاس ما استعملتهم، يعني سير من سبتمبر ولا نوفمبر ما عرفتش. غتكمل نعاسك ولا غتمشي تصلي؟ ايوا ارتاح، حتى هي كيضروك رجليك، كلنا كيضرونا رجلينا.